بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الأعزاء، أمسية نابضة بالمحبة أحييكم فيها جميعا، مقدرا دعوتكم للاحتفاء باليوم العالمي للمرأة، وهو احتفاء بإنسانة قدمت الكثير فاستحقت منا الكثير، فاعتزاز وثناء لهذا العطاء والوفاء ولمن ساندها للارتقاء بذاتها ونيل حقوقها وخدمة وطنها. واسمحوا لي مصافحتكم بنبض القوافي في أول قصيدة عامية هنا، وهي محبة مشتركة، محبة الوطن، وهو حب مشترك بين المرأة والرجل. نعقبها بعد ذلك بقصيدة حول المناسبة. لجل عين الوطن تبسم إرادتنا، جينا بالمحبة اليوم نرسم للوطن بسمة، جينا بالمحبة اليوم نرسم للوطن بسمة على ثغر المساء لاحت تحيي للأمل عزمة، من نبض الوفا يبقى عشقنا للوطن ذمة، تناشدنا لجل عينه نمضي بشوق بالهمة، لجل عين الوطن تبسم إرادتنا. تربينا ربتنا مراضعنا على حبك يا بحرين، ربتنا مراضعنا على حبك يا بحرين، ودي ألثم ترابك وازرع للعشق غصنين، غصن محمدي معطر وغصن بريحة الياسمين، تدرين القلب ينبض على مر العمر بحرين، تدرين القلب ينبض على مر العمر بحرين، لجل عين الوطن تبسم إرادتنا. لبان العشق رواني وعلمني الوفا، لا وين أشوفك موطن الغالي بقلبي لو تغيب العين، لبان العشق رواني وعلمني الوفا، لا وين أشوفك موطن الغالي بقلبي لو تغيب العين. أنت كعبة أحلامي، أنت كعبة أحلامي تراودني مدى السنين، وأنت الدانة الحلوة، وأنت الدانة الحلوة على صدر البحر كل حين، وأنت الدانة الحلوة على صدر البحر كل حين، لجل عين الوطن تبسم إرادتنا. البحرين، البحرين يا الأحباب في قلبي ووجداني، البحرين يا الأحباب في قلبي ووجداني، ومن عالم التكوين، ومن عالم التكوين تاريخي وعنواني، حتى الغيم ما يقدر يحجب شمس أوطاني، والغيم ما يقدر أبد يحجب شمس أوطاني، تبقى مشرقة للخير بيها شعت زماني، لجل عين الوطن تبسم إرادتنا. ما عدنا سوى البحرين، ما عدنا سوى البحرين تسكن في حنايانا، ما عدنا سوى البحرين تسكن في حنايانا، تعانقها مطامحنا تحضنها قضايانا، محلاها عروس البحر، محلاها عروس البحر تبصرها مرايانا، نجليها بمحبتنا أهازيج بثنايانا، نجليها بمحبتنا أهازيج بثنايانا، لجل عين الوطن تبسم إرادتنا. تراب الوطن، تراب الوطن يا الأحباب في كل ركن غالي، كل تربة من البحرين تجمع منها أوصالي، من سترة للمحرق للزلاق آمالي،
بلادي في وسط قلبي، بلادي في وسط قلبي، لو ما لت احوالي لك العين الوطن تبسم ارادتنا. النجوم، النجوم كلها تحتفل، النجوم كلها تحتفل بالقمر لو مره، النجوم كلها تحتفل بالقمر لو مره، واحنا نشارك العالم لعيون المرأة الحرة. النجوم كلها تحتفل بالقمر لو مرة، واحنا نشارك العالم لعيون المرأة الحرة، ونجلب معزتنا سناها الدانة البدرة، عسى الأوطان بالإجلال حقها بواجب قدرة. لجل عين الوطن تبسم إرادتنا، لجل عين الوطن تبسم إرادتنا. إنسانة العطاء، آذار شمس، هذه القصيدة نظمتها اللي قبل أيام لتكون إنشودة. آذار شمس بالسناء شعت، آذار شمس بالسناء شعت، على ربوع الخافقين هلت، ثامنه بامرأة تجلت، ورفرفت لعيدها البنود، ورفرفت لعيدها البنود. في شهر مارس مريع الخصاب، في شهر مارس مريع الخصاب، هشت به آمالنا الوثاب، حين انبرت امرأة غلاب، عن حقها بعزمها تذود، عن حقها بعزمها تذود. أحلام نور حينما تلاقت، أفئدة لفجرها قد تاقت، حاضنة لموطني فجادت، لمزنة العطاء هش البيد، لمزنة العطاء هش البيد. امرأة إلى الرقي قادت، لعينها البحرين اتفانت، كل الدنا بجنيها أشادت، تزاح من همتها القيود، تزاح من همتها القيود. تبسمي، تبسمي يا أثغر الحياة، تبسمي يا أثغر الحياة، وصافحي بالعزم أمنياتي، وفجرك لعاشقيه آتي. طموحنا ليس له حدود، طموحنا ليس له حدود. أزاهر الربيع قد تباهت، بعشقها لأرضها تسامت، فبالشدى مع الندى قد فاحت، فكللت أعيادها الورود، فكللت أعيادها الورود. أيا طيورا للسلام رفت، بالمرأة الطموح قد تغنت، ودورها المنوار إذ أجلت، فحقها بوعيها يسود، فحقها بوعيها يسود. نعم الحجى لما بوعي يجلو، فكرا لجيل بالسناء يحلو، إرادة، إرادة بها الصروح تعلو، فذا الوسام يزدهي، بذا الوسام يزدهي الوجود. تحية يا من هل العطاء، تحية يا من هل العطاء، لعيدك إنشودة الوفاء، قد أينعت سنابل الهناء، بحريننا تزهو بمن يجود، بحريننا تزهو بمن يجود. لعيدها
قد صدح القصيد لعيدها قد صدح القصيد بفكرها بفكرها كادحة تشيد يغبطها وادي الكلا والبيد فكيف لا يزهو بها الصمود فكيف لا يزهو بها الصمود عشان الوقت بس جزء من القصيدة هذه خلاص هلمي هلمي ربة الشعر المحينا هلمي ربة الشعر المحينا نضارا من قوافي الملهمين أنا قلب تؤرقه القوافي وأحيانا تداعبه حنينا أجافي مضجعي في كل لطف أضم الشعر ضم العاشقين فلبت مطمحا مني وجادت ومن نهل القوافي قد روينا حروف الشعر تاريخ وفكر ونبضات تثير الآملين تلاقينا مع الأنداء شوقا تلاقينا مع الأنداء شوقا تحفزنا الإرادة موقنين لنسجي قبلة للأم تحلو بذكراها ونبض العارفين عوارفها بطي القلب تحيا بإجلال يجليه مبينا تبوح به دياج السهد زهوا ويذكرها شروق الباكرين هي الكنف الرؤوم بلا نظير كظل وارف للقاصدين هي النبع الذي يروي ضمانا يزيح الهم ورد الواردين هي القمر الذي يأبى أفولا سناه في سماء الخالدين فمنها للإبا نبراس درب فمنها للإبا نبراس درب بهام شامخ لا لن يهونا ومنها تبسم الأحلام بشرى ومنها تبسم الأحلام بشرى بفجر ساطع للآملين لتزجي الأمة الغراء عشقا لتزجي الأمة الغراء عشقا ولو تدمي لعينيها الوتينا فما أسمى القصيدة بذكر أم وما أحلاه سفر نابهين وما أحلاه عيدا حين يسمو بقبلات الوفاء لوالدينا لكم أماه من عبق الأقاحي لكم أماه من عبق الأقاحي ثناء من ربيع الطامحين سيبقى طيفك الغالي أثيرا سيبقى طيفك الغالي أثيرا تعانقه نياط الطيبين سيبقى ذكرك الغالي أثيرا سيبقى طيفك الغالي أثيرا تعانقه نياط الطيبين تعانقه نياط الطيبين وشكرا لكم.